درسنا قبل كده الاديتيف مانيفاكتشرنج، اخدنا الليكويد بروسيسز اللي هو كان الستيريو ليثوجرافي، وبعد كده اخدنا النوع التاني الديسكريت بروسيسز اللي هي الباودر، وكان فيها الاس ال اس او السلكتيف ليزر سينترينج، وبعد كده شفنا ال 3 دي برينتينج. وبعدين اخدنا النوع الثالث اللي هو المولتن بروسيسز اللي هو كان فيها الفيوز ديبوزيشن موديلنج. ودلوقتي ده النوع الرابع في الاديتيف اللي هو اللام LOM او اللامينيتد اوبجكت مانيفاكتشرنج. في اللام بروسيسز بنستعمل adhesive coated thin sheets، يعني عندي sheets، الشيتس دي ممكن تكون فايل ماتيريال، paper, metals, plastics, fabrics and so on. والشيت دي أنا بقطعها باستخدام knife sharp knife أو laser beam. والحلو في اللام processes إن أنا لو عايز أعمل any body أنا بشتغل على البريفري أو على السيركمفرنس. لو دايرة مثلا جزء دائري بشتغل على السيركمفرنس only، يعني مش بعمل building للهول surface زي في ال SLA أو في ال SLS أو في ال 3D printing. لا، أنا بقطع هنا. لو بصينا للرسمة بقطع only مثلا في الدايرة دي بقطع only البريفري. طيب ازاي بتتم البروسيس؟ بيبقى عندي فايل اهو زي ما احنا شايفين على الرسم هنا، عبارة عن الفويل ماتيريال بتطلع من هنا وبتيجي السبلاي رولر اهو، ده السبلاي رولر وده التيك اب رولر، والشيت اوف ماتيريال او البيبر او ايا كان بيعدي من هنا. بعد كده عندي الليزر بيم اللي هو السورس اوف كاتنج ومجموعة ميرورز، وبعد كده البيم بينزل هنا يعمل عملية الكاتنج على البريفري بتاع البيبر. وبعد كده عندي هيتد رولر اهي شايفينها هنا اهو، الليزر بيعمل تريسنج للسيرفيس او للبريفري اللي انا عايز اقطعه، وفي بلاتفورم بتنزل up and down حسب ما الحركة بتاعتي، وفريش sheet of material is rolled into position. وبعد كده البلاتفورم دي it will go up moves up into position to receive the next layer، وهكذا. يعني البلاتفورم دي اهي بتبقى شايلة الشيت اوف ماتيريال او البيبر او النايلون whatever، والبيم بيقطع الشكل بتاعي. وبعد كده في رولر هيتد رولر بتعمل عملية لزق لاير وراء اللاير، وبعد كده يجي اللاير اللي بعده وهكذا. هنا برضو بنشوف الفكرة، ادي السبلاي ريل وادي التيك اب ريل وادي الشيت بتاعي اللي بيمشي بالشكل ده اهو ويجي لغاية هنا. وبعد كده ادي الليزر بيم وادي الهيتد، دي هي الهيتد رولر، وادي البلاتفورم بتطلع وبتنزل حسب الاحتياج. يبقى البيلد ماتيريال بتاعتي ممكن تكون بيبر وفيها سيرموساتينج ريزن جلو عشان يمسك اللايرز مع بعض. بعد كده في الهيتد رولر بتعدي فوق البيبر، ممكن دي تبقى sheets of paper 0.05 ملم أقل أو أكتر، وبتعمل لهم bonding كل layer مع ال previous layer. السيستم الليزر بيم بيقطع layer، بيقطع لي one layer cuts البروفايل بتاع اللاير، وبعد كده بعد ما بتخلص البروسيس الاكسس بيبر بتتشال. ممكن نستعمل double or even triple layers عشان أقلل البيلد تايم. لو أنا عايز أقلل البيلد تايم ممكن أستعمل أكتر من layer وبيتقطعوا في نفس الوقت. وبعد كده البوست بروسيسنج بيتم عشان أخلي السطوح تبقى fine وسموث. اللام بروسيسز بتبقى سيف، مفيش اي حاجه dangerous،
عشان كده ممكن تتحط in an office، مفيش أي مشكلة. وزي ما قلت اللام can use any material طالما الماتيريال دي is found in the form of sheet. وبعد كده بعمل عملية الادهيجن بين layer والآخر. وهنا برضو بنشوف المنظر اهو، ادي الرول اوف جلود بيبر. ممكن البيبر يبقى فيها السلف ادهيزيف بتاعها، وهنا بيجي الجزء اللي فاضل او السكراب. وادي هنا بنشوف الهيتد رولر اهي، وهنا الشيت اهو، وهنا الليزر بيم والموفينج ميرورز بيتم البناء الجزء. طبعا كل المعمول كارو ده اكسس هيتشال بعد كده. نشوف فيديو. Solido presents its 3D desktop printer. Introducing the SD300, the world's first 3D desktop printer. With its compact size and unprecedented cost effectiveness, this breakthrough product is making 3D printing available to any office. From concept modeling to final product. Save time and money with the SD300. Now go from concept to final product without using a service bureau, thus reducing costs and time to market. The SD300, revolutionizing the way designers and engineers approach 3D modeling. Plug-and-play desktop installation. With the SD300, operation is made simple using the user-friendly instruction manual provided with the material kit. Install in a matter of minutes. First, insert the engineered plastic roll into the printer. The engineered plastic roll used in the SD300 is both durable and economical, giving you attractive build cost per model. Second, insert the glue cartridge. Third, insert the anti-glue cassette. Finally, place the 3 anti-glue pens. Now just hit the build button on the provided SD View software and your printer is off. Finally, a 3D printer you can afford. The model is created by layers of engineered plastic. Following sheet lamination, the cutting knife goes to work directly from your CAD data. The engineered plastic roll is layered using special glue, resulting in strong yet flexible models. The anti-glue pens then apply masking fluid for easy support removal, allowing even the smallest details to be created. Reducing development costs and time to market. Models are designed down to the smallest detail, and the engineered plastic roll is available in transparent or opaque colors. You now have your finished model in hand, ready for evaluation, without ever leaving the office. Multiple applications. The models produced by the SD300 are so detailed and accurate that they are perfectly suitable for all stages of production, including rapid manufacturing. They can be machined, drilled, finished, joined together, and painted. Larger models can be created as well, assembling one model or multiple models to each other. And all of this while showing no distortion over time. Now Solido invites you to add another dimension to your printing and change the way you do. بعض الادفانتجز بتاعت اللام، مفيش اي health hazards، they are inexpensive ومش محتاجة ل supports ولا overhangs. الdimensional accuracy may be 0.08 ملم، أقل من ال SLA وال SLS. ال objects دي are durable, multi-layered structures. They could be machined, sanded, polished, coated, painted، كل حاجة ممكن تعملها. The process is environmentally friendly.
good handling strength fast and accurate، يعني ليها مميزات كويسة. البوست بروسيسنج في اللام يمكن بيبقى كتير زي ما شفنا في الفيديو اللي فات، وده بيعتبر disadvantage. ممكن يحصل emission of smoke أو fumes حسب بقى الليزر والحاجة اللي بتتقطع، ممكن تسبب fire hazard، ولكن ده قليل طبعا. لو شفنا احنا الفيديو اللي فات البرينتر كان compact، فغالبا الفاير هازارد ده مش هيبقى متواجد. الفينش والاكيورسي والستابيليتي بتاع البيبر are not so good as materials used with other AM methods. دي بعض العيوب، ولكن اللام is a good process. دي بعض الابليكيشنز precise patterns ل secondary tooling processes زي في الرابر مولدينج أو في الساند كاستينج. ممكن تستعمل كفيجوال موديلز، يعني ممكن تعمل بروتوتايبس منها. هنا بنشوف ادي منظر كيسنج معين اهو بنشوفه، ده عبارة عن كرانك شافت، ده عبارة عن علبة بتاعت كهرباء internal components في electrical housing.